की मालिक हमारा, अरे की रहमान आती वहुव मुमिनुन फला फमन यअमल मिनस्सालिहाति वहुव मुमिनुन फला कुफ्रान लिसअयिहि वइन्ना लहु कातिबून। वहराम अला क़र्यतिन अहलक्नाहा अन्नहुम ला यरजिऊन। हत्ता इज़ा फुतिहत यअजूज वमअजूज वहुम मिन कुल्ली हदब वहुम मिन कुल्ली हदबिन यंसिलून। واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا يا ويلنا قد كنا بل كنا ظالمين. إنكم وما تعبدون من دون الله إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون. لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون. لهم فيها زفير وهم فيها خالدون. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى
أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله